السلام عليكم خويا، مزيان؟ كي داير؟ الله يحفظك. السلام عليكم. تالينا داخل. اخويا 58. 58. ساوي. تبارك الله، زوين، يستاهل اخي، الله يستاهل والله. يلا يرحم الوالدين. السلام عليكم خويا، شرينا هذا. الو. هذا. 80 سنه. 84، تبارك الله، يستاهل اخويا. واش خاص على الخيرات تاع 84. وهذا اللي 73. 73، ما كاينش شويه الثمن هذا. ها؟ شويه، ماشي ثمن، العلف ديالها غالي. العلف غالي شويه. العلف ديالها اللي غلا، هي حاجه ب5 دراهم. واخا صبات الشتا، واخا. وقال له البصاره ما كان كلشي بلا زيت، البصاره ولي خصها الزيت غير الربيع ما كيدير والو، خصو العلف. داكشي اللي كاين. خصو العلف، ما غايديرش اللحم، الربيع ما كيديرش اللحم راح المده. تنقول العموم بالنسبه للشتا ديال هذا العام هذا، بالنسبه للشتا ديال هذا العام خاصو يستافدوا من العام الجاي ان شاء الله، ياك؟ 3 سنين 4 سنين. 3 سنين 4 سنين. ان شاء الله. تبارك الله، والله يعطينا خير ان شاء الله يا رب. يلا رحم الوالدين عمو. تالينا هذا اخويا ديوي، شحال هو؟ 60. ايوا تبارك الله، يستاهلوا. زوينه تبارك الله، يستاهل. الله يرحم الوالدين، يعطيك.